تسقوا دوبل في سي جيسبير مخير فيكم كاع ما داير بلاد تسنى ماما فراسة ميزيسيني عادي بانو يغنيو والجي من باريس وكبوا عليكم من بعيد وفلو ميت غير عيد وصو بيت عندنا عيد ونهار نشرقوا الراب تزيري طلع دوا بالسيف انا والله ما نتبدل استرقاعك اللي تفح راح نقعدك فوق القلعه نبعتك للرب تروح حتى نسيت نوش مدمعه بداية تشوفها لارج لا رحاويه لا بوليتيك ماشي الوطنيه البروباغندا اللي ولات جينيتيك كي ديديك حلي والبيف صنعوه كراكيز النظام. بان ليا باغي تعرف النزاع بين المغرب والجزائر امتى بدا. بقى معايا وقلب لك داك التليفون كبر الشاشه باش تفهم الموضوع. نقطة البداية غتكون من الفيديو اللي فات، وبالضبط ملي قلت لكم ان المقاومين وقفوا الاستعمار وقفة رجل واحد وما خلاوهمش انهم يستعمروا البلاد. فرنسا ملي حست انها ما غاديش تقدر تقضي على المقاومة المغربية وانها غير تضيع الوقت وغادي تخسر الحرب وغيمشي ليها المغرب، وحتى الجزائر اللي كان المغرب ديما مسندوق بالاستعمار وحتى خلال الاستعمار في هذه النقطة ديال خوا تلعب فرنسا اللعبة ديالها وغتشعل فتيل العداوة اللي غادي تدوم سنين. وإلا جينا للواقع امتى تتنوض العداوة بين الخوت؟ نهار تيبيو يقسموا الود، وداكشي اللي دارت الماسونه ماما فرنسا مشات وهي تخربق كاع الحدود ما بين المغرب والجزائر، وزيد عليها ديك المعاهده المشؤومه ديال لاله مغنيه اللي ما تحددوش فيها الحدود بشكل كامل. غادت فرنسا هي تاخذ بزاف ديال المناطق من المغرب ودخلتهم للجزائر. فرنسا لعبت في الحدود كما بان، ومن اهم المناطق اللي خدات هي بشار وتندوف واللي كانوا عامرين بالمعادن بحال الحديد والزنك وزيد وحيت المغرب ما بقاش تحت السيطره ديالها ما بغاتش تخلى على دوك المناطق وخداتهم وهي دخلهم للجزائر اللي كانت باقي مستعمرة هذيك الساعة. وفي 1956 فاش خدا المغرب الاستقلال ديالو كانت الجزائر باقي مستعمرها فرنسا وكانت باقي تتقاوم باش تخلص من الاستعمار. وديك الساعة كانت عندهم واحد المنظمة سميتها الجيش التحرير الوطني اللي كانت تتقاوم من الاستعمار، والمغرب كان هو البلد الوحيد اللي تيدعم هذه المنظمة سواء بالأسلحة ولا بالمؤن. وفي 1957 فاش كان المغرب بدا تيوقف على رجليه المغرب فكر انه يرجع المناطق اللي مشاو ليه، هو يمشي الملك محمد الخامس رحمه الله عند السلطات الفرنسيه تيطالبهم انهم يرجعوا ليه دوك المناطق اللي خداو. وبطبيعه الحركات ديال فرنسا غيكون الموافقه ولكن بشروط. الشرط الاول ان المغرب ما يبقاش يدعم المقاومه الجزائريه، والشرط الثاني ان الخيرات ديال دوك المناطق يعودوا يتقاسموهم مناصفه. وبطبيعه الحال الملك غيرفض دوك الشروط وغيقول لهم ان دوك الاراضي غيرجعوا سوا اليوم سوا غدا. وفي ديك الفتره سنه 1958 تشكلت واحد الحكومه مؤقته في الجزائر اللي كان الرئيس ديالها هو فرحات عباس. محمد الخامس تلاقى مع فرحات عباس ودار واحد الاتفاق سري انه ملي غتاخذ الجزائر الاستقلال ديالها غادي يردوا لنا الاراضي ديالنا. وكان تحالف ما بين المغرب والجزائر وكثرت الضغوط على فرنسا سواء من طرف المقاومه الجزائريه اللي كانت قويه بدعم من المغرب ولا المظاهرات والاضرابات اللي كانت تديرها المغرب. والصحافة المغربية كانت تكتب ديما على الثورة الجزائرية. وفي 1962 غتستقل الجزائر بدا مليون شهيد، ومن هنا غيبدا الصراع بين البلدين. كان الملك محمد الخامس مات الله يرحمه وشد العرش الملك الحسن الثاني، وبالنسبة للجزائر كان تيترأسها أحمد بن بلة. وفي 1963 الحسن الثاني مشى للجزائر بنفسه وتلاقى مع الرئيس أحمد بن بلة وهضر معاه على القضية ديال الحدود والاتفاق اللي كان بين البلدين. Poste limitrophe entre le Maroc et l'Algérie. C'est là que, surmontant la querelle frontalière qui, à l'automne 1963, avait provoqué une véritable guerre entre les deux pays, Hassan II et Ben Bella ont échangé la collade. Un déjeuner et un long entretien à Saïdia, station balnéaire située quelques 60 km plus loin, devaient permettre aux deux chefs d'État non pas certes de régler, mais de dépassionner les problèmes algéro-marocains. Les injonctions de l'Organisation de l'Unité africaine et la situation intérieure parfois préoccupante des deux pays ne sont pas étrangères à ce choix de conciliation et de sagesse. De retour dans sa capitale, Hassan II a bien voulu accorder à notre envoyé spécial Francis Mercury une interview exclusive. وفي نظركم اش غتكون الاجابه ديال بن بلة؟ قال لي ان البلاد باقي ما تقاداتش وباقي ما قادينا ليها دستور، خلينا غير تنقادوا امورنا ديك الساعه نهضروا. واعذار مورا اعذار. واللي زاد عقد الامور هي الصحافه الدوليه والجزائريه اللي بدات تخرج ادعاءات ان المغرب باغي ياخذ الاراضي الجزائريه. وبالضبط في 8 اكتوبر سنه 1963 القوات الجزائريه غتهجم على منطقه حس بيضاء وقتلوا عشرات الجنود المغاربه
اللي كانوا تيحاصروا الحدود في ديك المنطقة. والرد ديال الحسن الثاني كان انه صيفط وفد للجزائر باش يعرف علاش الجزائر قتلات خوتهم المغاربة، وكان الرد ديال الجزائر هو الرفض وما استقبلوش داك الوفد، وكان تيتصحابهم بلي المغرب ضعيف وما غاديش يحاربهم، ونساو بلي المغرب هو اللي عاونهم اتخذوا بالاستقلال. وكان الرد ديال الحسن الثاني هو ما خلاو لينا حتى حل اخر من غير اننا نخدموا الجيش الملكي باش نرجعوا المناطق ديالنا، وهي تبدا حرب الرمال. الجيش الجزائري كان يعتمد على حرب العصابات حيت كان يلا خرج من الاستعمار وما كانش عنده خبره، عكس المغرب اللي كان عنده جيش نظامي متطور وكانت عنده تجربه في الحرب العالميه الثانيه وحرب الهندوشين. والجنرال بن عمار قدر يتوغل بالجيش حتى لتندوف، وكان يتقدم بشكل سريع نظرا للتجربه اللي كانت عنده. واستطاع يوصل حتى العاصمه الجزائر بن بلة ما عرفش باش تبلى، هو يتواصل مع الحلفاء ديالو، وكان اكبرهم هو الرئيس المصري جمال عبد الناصر اللي صيفط له 1000 جندي ضد في المغرب حيت كان رافض النظام الملكي. وتواصل حتى مع كوبا اللي صيفطات ليه 686 جندي، ورغم كاع هاد الامدادات ما قدروش ينتصروا. وهنا غيخرج الرئيس بن بلة في تصريح للشعب الجزائري واللي قال فيه المقولة الشهيرة ديالو حقرونا حقرونا. وفي واحد النهار الملك الحسن الثاني غيدير واحد الزيارة لمصر وغيدي معاه بزاف ديال الهدايا من بينها الأسرى المصريين ديال الحرب، وللصدفة كان معهم الرئيس المصري السابق حسني مبارك. وبالنسبة للحرب الجنرال بن عمر كان باغي يزيد يتوغل، لكن الحسن الثاني رحمه الله قال ليه حدك تندوف، ما بغاش يخلق الكره والضغينة بين البلدين. ومن بعد 5 أيام وقع المغرب والجزائر اتفاقية وقف النار. Ne peuvent que remercier le ciel et remercier Dieu d'avoir mis un terme à cette effusion de sang entre frères. وإذا كنت باقي تتفرج في هذا الفيديو، الرسالة اللي بغيت نوصل لك واللي خاصك تعرفها هو أن هذا العداوة اللي بين المغرب والجزائر من هنا لقدام ما غاديش تبقى وغادي تحيد إن شاء الله، وأننا خوت، والخوت رغم الصراعات اللي تيوقعوا بيناتهم تيبقاو خوت. حتى لهنا تيكون الفيديو ديال اليوم سهلة. نتمنى أن الفيديو يكون وصل الفكرة أننا خوت. كان معكم صانع السلام مطوي.